إكسبريس، معا بروح رياضية. تحياتي اخواني واهلا بكم في هذا المباشر من برنامجكم تكتيك على اوريزون تيفي. ترحبوا بصديق ديالنا والصحفي الرياضي اللي كيلتحق بي في هذه الحصه سي رياض غازي. اهلا سي رياض. اهلا وسهلا محمد امين ومرحبا بمتتبعي قناه اوريزون تيفي. راك اون فورم ديما ايوا رد المال اخر مره الا عقلتي عليها اخر مره كنتي رد المال الله يرضى عليك الا بالي بحال نفس الكرسي. لا كون عالي الحمد لله. ديك الساعه كان الوزن ثقيل. ولي فكرنا بشي حاجه زوينه السي تفكرنا بهذا الشيء هذا. مرحبا بك وغيلتحق بنا بعد قليل الرئيس التحريري ومدير البرامج ميد غادي بطبيعه الحال اللي عرفتوه برنامج ديالو الشهير قفص الاتهام. والموضوع اللي غنناقشوا فيه ماشي رياضي تقني، هو بين المواضيع المدرجه في حصه اليوم من برنامجكم تكتيك. هل الاعلام الرياضي يساهم في تكريس مبدا القطبيه في كره القدم، يعني فقط كيهضر على الرجل الوداد وتجاهل واستصغار الاخرين بما فيهم فريق الجيش الملكي اللي كيتقاسم مع رجل الوداد ابرز القاب المغرب. صحيح ان الاعلام ما عنده ما يدير الجيش الملكي ما كانش كدير الالقاب، ولكن يهضروا على التتبع ديالو. كندوي على راسي انا الاول كيفاش بغيت نناقش هذا الموضوع. هل وسائل التواصل الاجتماعي وحدها السبب في هذا الاحتقان؟ يعني الاراء ديال الاخوان والجماهير. الرجاء بيبدا المداوره والوداد بخطه مغايره امام ميلودي سان داونز، ونظروا كذلك على حسيت اكادير وفريق نهضه بركان. كرة القدم داخل القاعة تواجد دقيق ولاعبيه هشام اللي هو مدرب المنتخب الوطني لكرة القدم داخل القاعة. لكن بداية تنبغيو الجمهور كامل، لا اللي غيشوف اللي تابعنا مباشرة ولا اللي غادي يشوفنا من بعد ان شاء الله في التسجيلات. عارف بزاف الاخوان دابا تيتفرجوا في ليفربول في ريال مدريد في اللقاءات اللي كتجرى حاليا مانشستر سيتي ومانشستر، تبغيهم يهزوا الاكف ديالهم الله سبحانه وتعالى ويدعوا انه يكون اللطف في القدر مع الاسطوره محمد تيمومي اللي بعد ما عرفتش انا ما عنديش ديتاي لان كل شيء تيقول ما عنديش ديتاي. يقال بان كان مشكل من بعد العمليه ادى الى انه الان في وعكات صحيه. كلش كيقول اغلبيه الناس كيقولوا غيبوبه، انا ما عارفش بالضبط كاينه وعكات صحيه كاينه وعكات. انا ما عارفش شنو ما عندي لان سقسيت بزاف الناس وكل شنو تيقول في هذه المساله. كاينه حاجه وحده، انما نسال الله سبحانه وتعالى انه يلطف في القدر ديالو بالنسبه للسي محمد التيمومي. بطبيعه الحال السي محمد امين كنتمنوا الشفاء العاجل السي محمد التيمومي. كنظن انت فاش كنتي في اولمبيك البيضاوي في صغرك كان هو جا لعب واحد الفتره اولا كنتي مشى ما حضرتيش ليه الفتره ديالو؟ لا ما حضرتش ليه في هذيك الفتره اللي لعب فيها هو، ولكن كنتذكر هذيك الفتره لان كان العام ديالي كان حتى هو حاجه ديال الاولمبيك البيضاوي، ولكن كنت كنتبع بشكل كبير. تيمومي كيبقى من الناس الاخلاق ديالهم العاليه طيبوبه، لاعب اللي عطى الشيء الكثير، ما حاولش ياخذ من الكره اكثر من اللي عطى. والدليل هو ان صاحب الجلاله هو اللي كان في اللقاء هو اللي طلب منه، قال له طلب من الناس انها تكفل بالعلاج ديال السي محمد التيمومي. بطبيعه الحال صاحب الجلاله اللي هو الرياضي الاول هو اللي طلب منه باش لان سال على الحاله الصحيه ديالو، شافوا داير العكاز قال له اشنو المشكل ديال التيمومي، حكاو ليه المشكل وطلب باش تكون واحد عمليه جراحيه السي محمد التيمومي اللي كنتمناو ليه الشفاء العاجل. كنا بيد الله، هذه واخا تكون صحيح كتبقى بيد الله، وكنتمناو ليه الشفاء العاجل ورجع للاسره ديالو الصغيره والاسره الرياضيه بمعافاه ان شاء الله. لان تيمومي كنبغيو ليه على الخير. حنا في حاجه لهاد الناس هادو اللي باقين كيحبوا الرياضه الوطنيه وباقين يشوفوا المنتخب الوطني، يشوفوا كره القدم المغربيه في اوج العطاءات ديالها. نسال الله اللطف بالسي محمد التيمومي واخواننا المسلمين اجمعين اينما كانوا. ديما كنعاود الكلمه الشفاء بيد الله هو الشافي والعافي. كنسال الله اللطف لان كل في الدنيا ديالنا وشنو هي المآسي اللي تيعاني منها. كاين ابتلاءات مع الله اللي هي بعض المرات حكمه مع الله سبحانه وتعالى ومغفره وجاءت لاحسن خلقه منهم الانبياء والصالحين والصحابه الى غيرهم الحليه. فكنسالوا الله سبحانه وتعالى هذا شخصيه عموميه عزيزه على المغاربه، اشتهر بعزه النفس انه يبتعد عن الاضواء ولو كان من احد النجوم الكبار اللي دازوا كره القدم الوطنيه، ولذلك ظل عزيزا على نفوس وقلوب جميع المغاربه. اخر كلمه في هذه القضيه سي رياض غازي. كنتمناو ليه الشفاء العاجل، كنتمناو الرجاع كما قلت الاسره ديالو، كنتمناو
محمد التيمومي مازال محتاجينه على الاقل بالنصائح ديالو، على الاقل بهذاك العنفوان ديال اشاره يلاه كان كيحضر لواحد الاكاديميه كان يفتحها مع شي اخوان من قدماء فريق الجيش الملكي. بطبيعه الحال كان كيحضر باش تكون واحد الاكاديميه اللي يكونوا فيها ابناء الشعب، يكونوا فيها لاعبين في المستوى. كما قلت فمحمد التيمومي عطى الشيء الكثير، ما شناش كيتهافت باش ياخذ منصب لا في فريق الجيش الملكي لا في الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. كما تحدث يا امين، عزه النفس وقليل فاش كنلقاو عند لاعبين. كنتمناو ليه الشفاء العاجل، وكنتمناو من الله سبحانه وتعالى يشوف من حاله ويرجع الاسره ديالو ويرجعنا ان شاء الله معافى، لان كل شيء كيبقى بيد الله. وان شاء الله محمد التيمومي بهذيك الطيبوبه ديالو وان شاء الله غادي يشوف الله من حاله ويرجع لنا معافى سالم ان شاء الله. ان شاء الله. كرة قدم داخل القاعة، انتصار مهم جدا للمنتخب الوطني. المنتخب الليبي ان شاء الله المنتخب الليبي ماشي منتخب خايب، ولو عن الظروف اللي خلاتهم يتراجعوا شويه، كي المنتخب ما خايبش. انتصر عليه المنتخب الوطني المغربي. تغيرت بعض الامور من المنتخب الوطني المغربي اللي فاز بكاس افريقيا الى اليوم، تغيرت حتى في البطوله، انما تلمسوا اصرار مع عند الدكيك واللاعبين ديالو السي رياض، بالاضافه الى ان الحفل كاين في مدينه العيون. وانا ما بقاش نقول كلمه مدينه العيون مغربيه ما بقاش نقول هذا الشيء. يعني نوعنا المدن اللي نستقبلوا فيها متظاهرات من هذا الحجم. تفضل. هو اول حاجه خاصنا ننوهوا بان العيون كتحتضن اول مشاركه. العيون فيها مرافق رياضيه وحيويه جميله جدا. انا مشيت لها 4 المرات، كل 4 المرات كانت كيتزادوا ذوك المرافق 4 المرات متتاليه مشيت لها. بطبيعه الحال كاين اشتغال في مدينه العيون. اول كما قلت اول حدث رسمي لمنتخب وطني في جميع الرياضات هو هذا الحدث ديال كاس افريقيا للامم ديال كره القدم المصغره، وبالتالي كنظن بان هذا تحفيز للاعبين ديال هشام دكيك وتحفيز للدكيك بنفسه باش يحققوا نتائج ايجابيه. كنظن بان الجمهور اللي حضر المباراه الاولى فخاصنا نصفقوا ليه نرفعوا ليه القبعه، لان كان خير سند لهاد اللاعبين. وبالتالي كنظن بان تلك الضغوطات اللي كانت على هاد اللاعبين، لان اول مشاركه لهم من هذا الحجم هذا كما ذكرتي، فماشي هما نفس اللاعبين اللي فازوا بالنسخه الاخيره اللي كان من جنوب افريقيا، ولكن لاعبين اللي كيلعبوا في مستوى عالي. ما ننساوش كذلك بان ولات عندنا انديه ناقصه كيتلقاو دعم 30 مليون بريمير ديفيزيون 15 مليون دوزيام ديفيزيون، حسن بزاف الفراقي. مي انا اتساءل اذا كانت كره قدم شاطئيه يمكن تمارس هذا البرد اكسيتيرا، ما دا كاين اللي كيلوم على السي مصطفى الحداوي. كاين كرة القدم داخل القاعة علاش حنا معطلين فيها؟ علاش الوداد والرجاء وهادو اللي عندهم بحال دابا الرجاء دابا بانين الاكاديمي، غنسولهم واش الاكاديمي فيها قاعة فوتسال؟ بطبيعة الحال واش الوداد دايره قاعة فوتسال؟ الجيش الملكي فتح الرباطي، الكوكب المراكشي القسم الثاني عنده فريق عنده فريق. يعني شنو صعيب؟ واش صعيب رئيس الوداد رئيس يجبدوا واحد 100 مليون ويحطوها لكرة القدم داخل القاعة اللي تقدر تسيرها ويلعبوا فيها لاعبين وعندنا بطولة قوية. تفضل. ما تنساش امين بان اللعابة الكبار اللي دازوا في تاريخ كرة القدم العالمية فهم دازوا من كرة القدم المصغرة، يعني لاعبين. يوسف العربي كان كيلعب كرة قدم مصغرة. تيغزوي ايضا لا يوسف العربي راه هداف ديال كان هداف في لا ليغا وكان هداف في قطر ودابا راه هداف اليونان. حنا كنجبدوا الاسماء مع احترامي السيتي غزوينه ما تندويش انا راه السي جبران تا هو في كرة القدم داخل القاعة. فوالا هو تا هو نموذج. يعني كنظن بان خاصنا نعطيو واحد الاهميه كبيره لهذا الصنف الرياضي، لان الصنف الرياضي اللي عندنا فيها كاينين مواهب. لان الا مشيتي على الاحياء كتلقى لاعبين اللي كيلعبوا كره القدم مصغره، كاين لاعبين اللي في المستوى الكبير، وبالتالي خاصنا نطوروا البطوله الوطنيه، خاصنا نطوروها. علاش؟ لان هذه كره القدم المصغره فهي غتكون قاطره للفوتا 11، لان ملي كتكون عندك بطوله يا ودي ما تكونش قاطره كاع، هي تكون مزيانه. الا كانت مزيانه سؤال شنو تيمنع الناس هذو؟ ما كاينش اللي كيمنع امين، لان خاص نديروا قاعه ونديروا فيها ديكرادات الحديد فيهم 1000 ولا 500 ولا 600 ولا هذا وراه غادي يظهر. شوف هذا ماشي ويكون اللعب ديالها وسط اسبوعيه بالليل بالضوء باش ما يقولش نقد الفازين. شوف امين، هذا خطا ما كتحملش المسؤوليه على الجامعه الملكيه المغربيه لوحدها، هذا خطا كيتحملوا الرؤساء الانديه اللي الاهتمام ديالهم هو الفريق الاول ديال الفوتا 11، لان كيكونوا مطالبين بالنتائج. كاين تخوف من الجمهور اللي ما كتكونش نتائج، باقي ما عندناش هذوك المسيرين اللي عندهم الشجاعه الكافيه باش يتحملوا العواقب. وبالتالي ملي كندوي على غادي نخرج فيها الموضوع، ملي كندوي على كره القدم
داخل القاعه، غنتكلموا حتى على كره القدم النسويه، فين هما هاد الانديه اللي عندهم كره القدم النسويه، فين هو الاهتمام. اذا كنظن بان الا لا خلينا في اللعبات ذات كاس افريقيا دي مويا اليوم ناقصين، خاصنا نستثمروا. كاين فيها لعابه مشاو من اللعابه احترفوا دبروا على راسهم، يعني كاين فين دير شي حاجه، كاين فين تكريل داك اللاعب اللي نجحش في الفوتا 11 يقدر يهبط من جونيور ويمشي يلعب مع راساته الفوتبول لو فوتسال، كرة قدم داخل القاعة اللي عندها قوانين مختلفة باش الناس تعرف. امين. هنا غنرجع لواحد القضية وغنطرح تساؤل: واش هاد اللاعبين السابقين اللي كاملين داروا التدريب واش كاملين غيدربوا في فوتا 11؟ علاش ما يكونش عندنا توجهات؟ لا خصو هي سبيسياليتي فوتا 11، سبيسياليتي عندنا دي كاركتيرستيك بوحدهم، عندنا تقنيات، عندنا قانون بوحدو، عندنا طريقه الدفاع والهجوم، ولو استعملوها بعض المدربين في لي زونطريمون ديالهم امثال غوارديولا اللي كان كيعتمد عليها كثير مثلا، وهذا لان هي فيها دي برانسيب دو فوتبول اللي يقدر تطبقهم لا زون اكسيتيرا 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 من الامور. انما لي زيسباس ريدوي هذا اكسيتيرا. انما لو فوت 11 لو فوتسال هو واحد الرياضه اللي بامكانها تطور في المغرب، وسؤالي لماذا لا تتطور؟ حيد الصوت السي رياض، حيد الصوت. تفضل سي رياض. امين. شوف، ملي كنتحدثوا على هاد اللاعبين الدوليين كنتحدثوا على اللعابه اللي دازوا في انديه، اللعابه اللي مارسوا الكره في الاحياء، اللعابه اللي لعبوا ميني فوت. يعني ما تقولش لي كيكون تخصص ندير واحد عام ولا عامين ديال التخصص ونمشي ندرب في كره القدم داخل القاعه، يكون عندنا فريق، يكون عندنا يعني شوف خاص يكون واحد منهجيه موحده، يكون كل شيء متحد باش نشتغلوا على جميع لي تيب والاصناف الرياضيه سيرتو في كره القدم، لان ما كاينش فوتا 11 ما كاينش عندنا، لان فوتا 11 يلاه عندنا 16 فرقه في بريمير ديفيزيون، 16 فرقه في دوزيام ديفيزيون، شحال من واحد عنده لا ليسونس وما كيشتغلش. يعني كاين مجال للاشتغال. يعني خاص حتى الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم خاصها تمد يد المساعده، تكوين اللي يكون تكوين مستمر. كنظن بان عندنا الماده الخام هما اللاعبين. كنظن الا بغينا يكون عندنا منشات رياضيه ماشي صعيب، خاص يكون واحد لا استراتيجي اللي تكون هادفه وبناءه، لان ملي ديتي كاس افريقيا للامم بجنوب افريقيا تما كنتي خصك تستثمر في هذا الانجاز هذا. للاسف ما كنشوفوا لا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم لا الانديه ما كيستثمروش في هذه الانجازات اللي كتبقى راهنه ولا والده اللحظه. كنظن بان اليوم خاصنا نفكروا باش اي صنف رياضي نعطيوه الاهتمام الكبير وما نبقاوش نخافوا من النتائج. لا عندي انا رئيس فريق غنشوف الفريق الاول محكوم بالنتائج وننسى الاصناف الاخرى. كنظن بان اليوم حان الوقت، لان كره القدم داخل القاعه عطات لاعبين اللي مارسوا في جميع الانديه العالميه، وبالتالي عندنا الماده الخام اللي نقدروا نستافدوا منها. خاص شويه ديال العمل، خاص شويه ديال الجرأه والشجاعه. كنظن بان نقدروا نوصلوا للمصاف ديال المنتخبات العالميه في هذا الصنف الرياضي. في تصريح له لبرنامج زوم سبور لزميلنا السي محمد مفتاح دقيق يتكلم عن الفوز الاول المنتخب الوطني المغربي امام المنتخب الليبي والمباراه ديالو المقبله امام غينيا بيساو اللي كيشوف فيها يمكن هي مباراه ديال العبور والذهاب في الصف الاول. نسمعوا لي سي هشام دقيق الناخب الوطني لكره القدم داخل القاعه في تصريح اوديو ماشي صوت وصوره، تصريح صوت لمحمد مفتاح. كانت منتظرة بحكم التجربة ديال العناصر ديال الفريق الليبي ثم الإطار التقني الإسباني. الحمد لله اليوم اللاعبين قدموا مباراة كبيرة، حاولنا نديروا واحد الإيقاع سريع ونديروا الضغط على الفريق باش ما نوقعوش في مشاكل في نهاية المباراة. الحمد لله كان تخوف من بعض العناصر اللي أول مرة تاخذ كأس إفريقيا، الحمد لله دبرت الأمور ديالها بسلام. هذه خطوة كتعرفوا أن المباراة الأولى هي مفتاح ديال باش نمشيو مزيان في البطوله. دابا هذا الماتش غادي نساووه وغادي نركزوا على المباراه الثانيه، لان دائما المباراه المهمه هي المباراه التي تلي المباراه الاولى. فغتكون مباراه فاصله ما بيننا وبين المنتخب الغيني لان عنده 3 نقاط وحنا كذلك. نفس الطموح غادي تكون تنتاب المنتخب الغيني، غادي يبغي يلعب معنا غينيا الاستوائيه. غادي تكون حتى هي مباراه صعبه. هذه راه كان راه ماشي ما يمكنش لينا عندنا الاحترام لجميع المنتخبات، لكن ان شاء الله غنركزوا غنهيئوا بكل ما فيه يعني وسعنا ونديروا مجهودات باش ان شاء الله ناخذوا البطاقات ديال التاهيل في المباراه الثانيه، باش ان شاء الله من ديك المباراه الثانيه نوجدوا راسنا ان شاء الله للدومي فينال.
فخصنا ندبروها، كتكون صعبه، لكن ملي تتكون واحد القانون على جميع المنتخبات فاحنا ما عندناش مشكل ان شاء الله. هذيك 24 ساعه ديال الراحه غنحاولوا نسترجعوا فيها الثروه البدنيه، ونحاولوا يعني نديروا العلاج لبعض اللاعبين، ثم خصنا نتهيئوا الخطه اللي غندخلوا بها الماتش اللي جاي. دونك هذه هي الحلاوه ديال الفوتسال. هذا سي هشام دكيك، وبالتوفيق ان شاء الله للمنتخبات المغربي، وحنا متاكدين انه يدوز هو الاول بحول الله، ويقلب على انه يحافظ على اللقب ديالو المنتخب الوطني المغربي، باش نسدوا هذا الموضوع وندوزوا للمحور. موضوع المحور ديالنا في حصه اليوم، عندنا احساس ولا عندنا نوم، وهادشي اللي غيشترك معنا فيه بعد قليل السي رضوان الرمداني، بان حنا الاعلاميين وخاصه يتهمون حنا الاعلاميين اللي تنسكنوا في الدار البيضاء باننا باغيين نكرسوا مبدا القطبيه ديال كره القدم، الرجاء وداد ولا شيء غيرهم، بعد ما كتعطيهم قيمه اكثر من المنتخب الوطني المغربي، و بار ديفو تنحيدوا الفرق الاخرى وتنحيدوا لها حقها. صعيب نقول هذا الشيء ماشي صحيح، ولكن واش هما اللي مسيطرين؟ واش ولا اعلام ينتمي الى ما يرغب به الجمهور، يعني كنمشيو فقط مع ما يرغب به الجمهور؟ واش هناك تقاعس في الخدمه، الناس مابقاش بغات تجتهد؟ واش فرق اخرى؟ اسئله كثيره. واش اللي كيفرضوا الجمهور، ولاننا كنخافوا من الجمهور الدار البيضاء خصنا نبقاو نهضروا على الجمهور الناس ديال الدار البيضاء؟ بكل صراحه ما هو رايك السي رياض غازي؟ هو لا يختلف اثنان امين بان الانديه ديال نادي الرجاء لا نادي الوداد عندهم قاعده جماهيريه كبيره. هذه ما ناقشوهاش، هذا جغرافيا ما عندنا ما نديروا لها، ما نساوش ايضا بان لا الوداد لا الرجاء كتشارك في منافسات قاريه، كتحقق نتائج في ال5 سنوات الاخيره، فكاينه النتائج ايجابيه، وان كان بدات كتظهر انديه اخرى اللي بدات هي كتبصر مع الاسم ديالها داخل الساحه الرياضيه، ولكن ما واخدينش حقها بحال الرجاء وداد. الرجاء يلاه رجعت دابا الشامبيونز ليغ، جميع العناوين فيهم الرجاء. واش لان عنده جمهور كبير؟ فهمنيش كنقول لك الرجاء ما نحيد لا فوالا ما كان بشوف القضيه ديال الجمهور هذه ما غاديش نناقشوها، لان هذا الشيء واضح وهذا واقع، ولكن كنظن امين بان اليوم خاص الانديه الاخرى تشتغل، لان التسويق وما تبقاش مقوقع على نفسك، فكنظن بان كتخلي تبقى ديك السيطره ديال الوداد والرجاء. ولكن تاريخيا ماشي هذا الشيء وليد اليوم، تاريخيا فالوداد والرجاء كانوا كيأثروا على المشهد الاعلامي، كانت عندهم متابعه اعلاميه كبيره، وان كان فريق الجيش الملكي ايضا سواء كان معاهم، كان بين الانديه اللي كيعيطوا الناس الجيش كيقول لي بالمساهمين، علاش الناس المسؤولين ديالنا ما تينوضوش؟ لان اعلام مخليهم ما تيدويش عليهم، ما تيضغطش، فالناس الجيش كيقولوا دينا حنا ما نديروا هذا الشيء. ما كنظنش حتى هذاك الجمهور شنو كيظن؟ وي ولا ما كنظنش بان هذا الشيء كاين. علاش امين؟ الجيش الملكي 11 سنه ما كاينش القاب، وملي شفنا فريق الجيش الملكي هذا الموسم هذا بدا كيحقق نتائج، كنظن اعلاميا خذوا حقهم، لان كانت متابعه اعلاميه، كان تنويه بالنتائج الجيده اللي حققها الفريق. اليوم هاي نهضات بركان وحسنيه اكادير كيشاركوا في المنافسات القاريه، ما واخدينش حقهم للاسف، ما واخدينش حقهم، لا ما واخدينش حقهم. دابا غير داك الشونجمون ديال تخيل كون كان شونجمون ديال بطريقه باش تشوفها خير في الرجاء والوداد، كي غتنوض اعطيني كي غتنوض الاخبار واش كنت تعرف الكولاسه بزاف؟ اعطيني خبر واحد قريتي فيه على الكولاسه كندوي على راسي على كيفاش طرات واش فهمت السؤال ديالك، انا نمشي معاك. حنا مادام كنت نحدثوا كاعلاميين فهمتني مزيان كنقول لك. فهمتك لو كان فاخر في الوداد الرجاء وقع داك الشيء والجمهور كذا وداك ضربوا بهادي وجا عنده الرئيس وجلس مع جلسات كامله وتدخلت السلطات وقالوا دير كذا خصنا قلت لك واحد الاخبار، قلت لك واحد الكلمه امين، قلت لك بعض الانديه كانت منغلقه على نفسها، لان ملي حنا كندوي على الرجاء ما غلقاش مساله البحث الصحفي. دابا عندي احساس باننا حنا كنبحثوا فقط على الرجاء وما كنبحثوش شي الاخر. تفضل. لا ما نقدر نكون ما متفقش معك. مرحبا، انا كنسولك. نقدر في الجانب، لان علاش؟ لان كان تتبع المشاكل اللي وقعت في فريق حسنيه اكادير، وانا شخصيا كنت كنتواصل مع محمد فاخر. محمد فاخر وجهه النظر ديالو هذيك. لا انا جايك كنتواصل مع محمد فاخر كيقول شنو المشاكل اللي كانت في الفريق، شنو اللي ما خلاش ينجح في الفريق. ولكن مع كامل الاسف ملي كنتصل بالسي الحبيب سيدينو ما كيردش على الهاتف. هنا كتبقى عندك معلومه احاديه، يعني كتكون عندك معلومه. الرؤساء اللي كيردوا في المغرب معروفين، 3 ولا 4 هما. كاين السي سعيد ناصر اولهم تيرد ما يدوز معك ما يدوزش معك، كما كاين الرقم كيجاوب عليه. سي انوار دبيره تنسميهم دابا انا بحكم الاشتغال كنسميهم لك. سي انوار دبيره،
سي سعيد الناصيري، سي حجوي يرد عليه وكاين ما عنده واحد خليه الاعلام وكيتير بكل صراحه، سي مقتري وي مختار هو كيجاوب، هذا تيجاوب وتيرد على رضوان الغازي ديال المغرب التطواني بارفوا وي بارفوا ممكن انه ما يختارنيش انا، ولكن انا ما الا كنرد على ناس اخرين ما عنديش مشكل. ولا انا حشك الكنيه ديالي بحالي ممكن وهذا يحسب لك. شي الاخر ما تيردوش. ها وي وهذا هو الاشكال. ما يمكنش نقولوا لا راه سيدي بوحدو ما تيردش. لا ما كاين راه سي الله راه داز بزاف المرات. انا عطيتك حاله وحده، يعني هذه الحاله نقدروا نعملوها. واش الحسنيه الخبر ديالها عنده علاقه بسيدينو ولا عنده علاقه باجتهاد مثلا صحفي او بركان؟ هذه مسافه بعيده. نقول لك اودي راه حنا هكا تنكرسوا قطبيه كره القدم، لان فقط نكتفي بالمسافه، وهذا يمكن بين العوامل اللي تيخلي ان المشهد الكروي الرجوي ولا طاغي على المغرب، لانه الماده موجوده غير فيه. ماشي معك انا الحاجه اخرى مزيان. عطيني البول فيرسون جديد، شكون رد لي الخبار؟ واش عارف الجديده ما انتصرتش من ديسمبر؟ وي واش عارف بلي ريكي ردوا الفيتا كلوب المدرب اللي جا دابا مع عمرو انتصر واللاعب اللي جا مع الفيديو ديالو الفضيحه دي كون كانت الفضيحه ديال ذاك اللعاب في الرجاء الوداد غتكون القيامه هذا هو السؤال. شوف امين، انا غادي نرجع لك لواحد القضيه. الا مشيتي للرباط الانديه ديال الجيش والفتح الرياضي، كنظن بان الزملاء اللي كاينين في مدينه الرباط اللي مقاطنين تما عندهم اخبار متنوعه، اخبار كثيره غنيه على هذه الانديه، ولكن ما عندهمش على الوداد والرجاء اكثر من اللي عندنا حنا. لا كاينين موجودين، لكن متبعين الناس متبعه. لا شوف ما تكون منعم المقدم تتلقى مع اجور ديما سجلوا تويجر كيش عنده علاقات يعني هذا هو اللي كنقولوا. عندك علاقات. كنظن شوف الانديه المغربيه الا كانت، الا غنرجعوا لواحد القضيه اللي مهمه امين، هو التواصل. هذه الانديه المغربيه خاصها بالنسبه لك نقص التواصل كاين، خاصها تشتغل على التواصل، لان عيب وعار ما يكونش عندك ناطق رسمي. شفنا فريق الجيش الملكي. واش هيئات التحرير في المغرب لديها فقر كتخلي بانه ما يكونش عندنا المتابعه كيف ما كاينه في دول العالم كامل، باش اللي ما كتكررش القطبيه؟ صحيح ان الريال والبارسا يسيطران على اسبانيا، ولكن اسبانيا كامل عارفه شنو كاين في ليغانيس وعارفه شنو كاين، وهذا على عكس المغرب. واش الفقر اللي كاين في هيئات التحرير في المغرب يعني ما كاينش امكانيات باش يديروا صحفيين ويعطيهم دي صالير وهذا ويتبعوا؟ هادشي غنناقشوا الا سمحتي نرحب بالاستاذ والصديق والزميل رضوان الرمداني، اللي تتعرفوه بطبيعه الحال، هو مدير برامج اذاعه ميد غاديو ومقدم برنامج قفص الاتهام، وحاليا ولا كيتناول شويه مع الجمهور ديال الرياضه وكره القدم. انا سي رضوان. مرحبا خويا امين، اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ الله يطول عمرك السي رضوان. الله يحفظك. ومع السي رياض الغازي. مرحبا السي رياض. كي داير السي رياض الصغيور؟ اهلا وسهلا، عرفتي السميه العزيزه. الله يحفظك يا حبيبي، الله يخطيك. الله يبارك السي رضوان. الله يكبر بك. اللي كانت جمهور كره القدم عارفو ولا ما عارفوش؟ كيقول غوارديولا. غوارديولا وانا مسكينه غوارديولا كنعرفو في التصويره، ما كنعرف مان سيتي كيدرب دابا واقيلا ولا داك الشيء. لاعبين دابا نيت لاعبين. والله يسخر ليه، الله يسخر ليه. الله يعطينا شويه من اللي عنده. دعيو معنا. مرحبا. مرحبا سيدي. بقيت كنفكر بزاف، وكان ديما في هذا الموضوع ديما كنقول بلي اعلامي بعيد عن الرياضه ولا يقدر يناقشوا، وبما انك انت انسان متفتح على الاراء الشاذه للاسف ولكن تتقبلها، والشاذه راه ما عندها علاقه بالشذوذ باش الناس ما تفهمنيش. كنقول اراء شاذه لانه المهم بزاف داخل في اطار الشاذه والفاده. مرحبا. باش شفتك تكلمتي واحد المره ولا جوج واعجبني كثيرا التصور اللي تكلمتي فيه، وهذاك التصور اللي تكلمتي فيه يعني انا كمتتبع تبعته وجاني فيه واحد المنطق واخا ما نتفاهمش معاه، وهذا هو الفرق. هو ديال تكريس القطبيه، واللي انا متفق معك باننا حنا كاعلاميين راه حنا مساهمين فيه. ثم واش داك اللي عند الجمهور، لان الجمهور كيبقى دائما متلقي عدم تقبل اي فريق اخر ولا اي اللي ما عندهش علاقه بالقطبين بعد ما وصلت للمنتخب الوطني المغربي. واش كنشوف فقط سببه هو الاعلام ووسائل التواصل، باننا ما عارفينش كيفاش نتواصلوا مع الناس، او خايفين، او ما عندناش القدره بان نفوتوا فقط المستجدات والاخبار والتاريخ ديال القطبين. تفضل السي الله. لا شوف، انا بعدا نبغي نوضح هذه المساله باش من الناس ما يقولوش هذا المدعي علاش كيتكلم في الرياضه. انا ما كنتكلمش في الرياضه كرياضه في حد ذاتها، يعني شكون اللي كيلعب والفرقه اللي زوينه والمدرب وهذا اللاعب شحال كيسوا والخطه. انا ما كنفهم لا خطه، كنعرف الكره كيلعبوا 11
وماتش شحال كاين في البونتوش، وكنتبع ليكيب ناسيونال، وما تبقى من الفراقي بحالي بحال اي واحد. كانت خاطر ملي كتكون لعبه الريال والبارسا كانت خاطر باش يخلصوا عليا قهوه وصافي. دونك امي فيما يتعلق بالرياضه، ولكن الرياضه في هذه الفتره ما بقاتش كرياضه فقط، ولات فيها السياسه، ولات سلوك اجتماعي. نعم. يعني بغينا ولا كرهنا كنتابعوا نقدر نقول السلوك الرياضي اللي هو جزء من المجتمع. انا غنعطيك غير نموذج. مؤخرا تأهلت الرجاء، تأهلت بركان، وي ربحت اكادير، نعم، وفرق المغربيه كلها دارت نتائج مزيانه في التأهل. تأهلت بركان تأهلت، ولكن اغلب الجرائد تأهلوا من الاولين في المجموعات ديالهم تماما. ولكن لاحظت اغلب العناوين الكبيره في الصحف تيترات على الرجاء تأهلات. علاش؟ طبعا الرجاء فريق كبير عريق، هادشي كو عالمي، هادشي كله تحصيل وحاصل. ولكن ملي كتشوف اللاوعي ديال الصحفي كيعتبر بانه فرق معينه باش ما نسميش عندها الاحقيه في الحضور، يعني ديك نحن الاصل والباقي تقليد. كانوا كيديروها في السياسه شحال هادي الاتحاد الاشتراكي الله يذكره بالخير، ملي كنا كنهضروا مع المسؤولين ديالو كنقولوا له ودي راه الحزب راه ما بقاش عنده القوه ديال السابق، كيقول لك الوزن التاريخي. دابا كاين فرق رياضيه في الكره على الخصوص كتكلم بالمنطق ديال الوزن التاريخي. طيب هذا على راسي وعينيا بحال كيكون خوك الكبير، ولكن خوك الكبير ما عمره كيقمع الدري الصغير يقول لي ما توصلش، ولا الا نجح كيقول لي بلاتي انا راه قدام منك في القرايه وانا خدمت قبل منك. لا، يقول لي شوف اوليدي مزيان تبع طريقي، هاي الا بغيتي تنجح، والا كانت عندنا فرقه عالميه رجعوا عندنا 3 عالميين او لا 2 او لا 4 او لا 5 او لا 6، شنو خاسرين؟ لانه كيبقى البلاد هي اللي رابحه، كيبقى المشهد الرياضي هو اللي رابح. ولكن رجعت عندنا مالوغوزمون اللي كنلاحظ انا نقدر نكون خاطئ في التقدير ديالي بزاف ديال الانانيه الرياضيه، الشوفينيه، يعني انا فرقتي هي اللي كاينه وما تبقى راه غير زعما غير منشطين به البطوله، بداك المفهوم اللي كنا كنضحكوا به. ولكن فعلا انت الا نجحتي ولا فرقه دارت بون باركور ولا دارت واحد لو ديبار زوين كنعتبروا بانها غير شي حاجه، اما شي واحد واقف معاها، اما صدقات ليها، اما واما. هذا منطق بركان دابا مثلا لا ما رجعت ترجع فوزي قجع، هذه حقيقه، ولكن راه ما خدامش هو بوحدو. يعني لا ماشي ولكن فين العيب؟ لا فين العيب؟ عرفت تسير في بركان، فوزي قجع عايش في الرباط، راه بركان من غير السي امين فريد دابا فوزي ولا غير فوزي، راه دائما الاحداث الكبرى في العالم راه لو ديبار ديالها كيكون داك لو بوين ديبار كيكون مع واحد ولا مع منظومه ولا مع داك لو ديكليك كيكون. كيبقى السؤال واش كيقدروا من بعد يستمروا في نفس النهج ولا لا؟ ماشي الغلط انك بديتي في النجاح. نعم. وحتى الا غدا بركان رجعت للدوزيام ديفيزا ماشي حرام، ماشي عيب. المنطق ديال الكره هو هذا. الا حنا عندنا كل مدينه جا مسؤول وقدر يدير منظومه كرويه ولا في اي، ماشي بالضروره في الرياضه، كان دابا غدا للفريد جات شي وزاره خدمت الناس مزيان، غنقولوا لهم انتم راه ديما كنعرفوا هذه الوزاره اللي عسى جا الوزير الفلاني عاد وقف معاها. بالعكس خصنا نصفقوا ليه نقولوا عرفتي هذا النموذج ديال التدبير راه عطى واحد النتيجه. اذا كانوا فيها اخطاء كنقولوها، لا السي القجاع ما خصكش تستغل النفوذ ديالك في الجامعه، لا السي القجاع الفرقه ديالك خص تكون تعامل بمنطق ديال المساواه مع الفرق الاخرى، هادشي كله متفقين فيه. ولكن الا نجحت واحد الفرقه والزمام راه فيها القجاع، الزمام راه غلبات الرجاء في الماتش الاول 3-2 وقيله اعتقد، الترجي اسفي ربحوا الترجي ربحوا الترجي في بلادهم. واش عندهم القجاع؟ السردوان تطوان نهار حيحات كان عندها القجاع، ما كانش عندها القجاع. ولكن
اسيدي مرحبا سريع. الا سمحتي لي كنتكلموا بان الصحفي الان ولا عطي واحد القيمه للانديه ديال القطبي العاصمه الاقتصاديه اللي هما الوداد والرجاء، وانت كنتي رئيس تحرير في الصباحيه وانا باقي كنتذكر، ما كتشوف معايا واحد القضيه كتكون تجاريه اكثر من هي، لان الصحفي كيكون مغلوب على الامر ديالو، بالتالي خصو ينصاغ الاوامر ديال مدير النشر، لان كيتحكموا المبيعات في العناوين وايضا في الصور ديال الفريق الوداد، لان كي بغينا ولا كرهنا ملي كدير واحد صحيح. لا متفقين. شوف انا استغلال الامر تجاريا ولا اشهاريا هذه مساله طبيعيه، ولكن دابا كنشوفوا المواقع تقدر تكتب 60 خبر في النهار، يعني تقدر تدوي على الفرق ديال البطوله كلهم في ساعه وباقي ما تنشر النهار كامل. غير ما نعكسش بانه بلا ما نحس، ولا كاين اللي كيحس وكيعتبر هذاك هو اللي خصو يكون، راه كاين جوج الفراقي ولا ثلاثه وما تبقى، راه غير شد معاهم الحساب في الى نهايه الموسم وصافي. ولكن ما يمكنش نعتبر بانه هذه الفرقه هي اللي عندها الحق تكون واعره، وهذه الفرقه هي اللي عندها الحق تربح الالقاب، وهذه الفرقه هي اللي عندها الحق في التالق، وهذه الفرقه اللي عندها الحق في تمثيل المغرب. لا، انا فرقه نهار كتمثل المغرب تكون من اي مدينه كانت، هذا هو مبدئي. وكنقول الحمد لله ما عنديش تشنج لاي فرقه. صحيح اصولي من بركان وكنشجع بركان بالمنطق القبلي ماشي بالمنطق الرياضي، والى زبلاتها بركان كنقول دبر راسهم، ونهار غلبات الزمام راه 5-0 راه قلت لي ضحكت على بركان زعما عادي. انا عندي هذا المنطق ديال القشب ونضحك ونروح الرياضيين صح التعبير. ولكن ما يمكنش نرجع هذا التشنج ديال انا ربكم الاعلى في الكره. سيدي مزيان تكون الفرقه الكبيره، ومزيان يكونوا عندنا فرق قويه، والتاريخ ما غنكذبوش راه كاين الفراقي القدام، ولكن هادو اللي بداو في الربعينات ولا في الخمسينات ولا في الستينات واش كانوا في 1920؟ ما كانوش. يعني جا واحد النهار وبداو وعرفوا مشاكل يمكن، وعرفوا هذه، والتدبير كان فيه مشكل وهذه وقس على ذلك بزاف ديال الامور. اذا ما يمكنش نقول هذه الفرقه هي اللي تستحق تكون كبيره، وبانه هادو كلهم غير واحد الطفره، غير مشطينا وصافي، غير مشطينا وغير صدفه. اذا رايك خلاصه انت كملاحظ من بعيد وانسان تتعرف شكون هو الاعلامي الرياضي والاعلامي اللي يتبع السياسه والاقتصاد، واش هاد القطبيه وهذا الاستقرار على الخبر الودادي الرجاوي اللي بعض المرات يتجاوز، انا عندي احساس بان المنتخب الوطني المغربي ما عندوش جمهور. انا كصحفي رياضي ملي كندير مواد عندها علاقه بالمنتخب الوطني المغربي، يلاه ناس اللي هما كيكونوا فايتين واحد السن اللي كيقدروا يتبعوك، وهذا لان كيوصل لواحد السن اللي تيخلي تكون عنده واحد الرزانه فكريه. اما الجمهور المغربي اللي هو يتحكم في المشهد الرياضي في المغرب، اللي هو من 18 سنه ل 35 سنه ل 45 سنه، هما ناس دابا ولا عندهم فراقيهم اكبر من المنتخب. وما تنقولش انا ماشي راه شغلو هذاك، انا ما تندخلش في الاهواء ديالو الشخصيه، انما انا واش انت كتشوف باللي الاعلام الرياضي خصو يجتهد اكثر، وسائل التواصل والقطبيه اللي كتكرس هذيك مدينه الدار البيضاء كاكبر مدينه مغربيه من ناحيه التواجد الكثافه السكانيه، وبان حتى السكان ديالها اللي هاجروا مشاو لاوروبا وامريكا مشاو بزاف من الدار البيضاء، وتا هما اللي تيبغوا. واش هذا هو اللي كاين، ام خص اجتهاد لا في القطب العمومي لانه هو المسؤول الاول على ديك يخفض؟ واش في نظرك شنو الخلاصه انت كتخرج بها كملاحظ من بعد؟ ولكن انت عندك عين على المجتمع، راه ملي كاين انسان عنده عين على المجتمع غتدخل تكون عين شامله على المجتمع. تفضل. انا نقول لك جوج ديال النقاط، وانا كنت كتبتها في تدوينه في الفيسبوك. كنا كنقولوا المغرب النافع وغير النافع، دابا رجع البعض بحال كيدافع على هذا المنطق، المغرب النافع رياضيا والمغرب غير النافع رياضيا. انا مازال كنتذكر وكنت كتبتها امتى ربحت اتحاد طنجه البطوله، هذه 3 سنين واقيلا ولا عام ونص تقريبا، عام ونص. كنت شفت انا ذاك وكتبتها البرود اللي تعامل معاه الاعلام حيت طنجه توجت. وي ما نقبولش، في حين خصني نعطي، لان هذيك فرقه سميتها فرقه بطله ديال المغرب، عندها التاريخ ما عندهاش التاريخ. ذاك العام حنتات لي الفراقي كاملين ودات البطوله. اذا المنطق ديال المغرب النافع والمغرب غير النافع، لا، الا بانت شي فرقه في شي منطقه معينه بنموذج تسير
يمكن يكون حديث احسن كنأكد عليها من فرق اللي قديمه، حيث اكبر الفرق في المغرب دابا عندها مشاكل في التدبير على حسب كنقرا. لان قديمه يمكن عندك اللعابه، عندك التاريخ، عندك الجمهور، ولكن لا يعني ان عندك تدبير جيد. وحنا كنا نشوفوا المشاكل اللي عاشها الرجاء والمشاكل اللي عاشها الوداد، وقيس على ذلك بزاف ديال الامور. هذا من جانب، بمعنى خاص العداله الكرويه، من حق كل مدينه في المغرب وقريه وما نعرف اشنو تكون عندها فرقه عندها طموح انها تلعب وتدير البطوله وتشارك افريقيا ودوليا. فيما يتعلق بالاعلام ماشي عيب يتبنى شي حد، وما كرهتش انا في المغرب يبانوا كيف ما كاين دول اخرى تبان جريده ولا موقع يقول لك انا موقع ولا جريده ديال الوداد، انا موقع ولا جريده ولا تلفازه ديال الرجاء. كندافع وكنعرف معاهم كنتكلم بحال كنا في مصر، ما نمشوش بعيد زعما تشوفوا اوروبا، تشوفوا غير مصر كتسمع الاهلي وكتسمع صافي التلفازه، كتعرف بان ديك التلفازه كتدافع على الاهلي. ولكن الصحفي المفروض ياخذ شويه المسافه فيما يتعلق بتغطيه على الاقل شويه العداله. الى ربحت تاهلوا جوج ديال الفراقي، الفرقه الفلانيه عندها جمهور اكبر، ولكن عاوتاني خص الفرقه اخرى يكون عندها واحد الجمهور اخر. انا ما كنتعاملش بمنطقه الجمهور صافي، بالمنطقه الاحقيه ديال الخبر. اللي ربح بخمسه ماشي هو اللي ربح بواحد ولا تعادل، هذا جاري. والاخطر شتي كله ليه الدواء، الاخطر هو انه نوصلوا التغذيه ديال هذه الحالات ديال التشنج. هذا بطه، هذا وز، هذا قرد، هذا حلوف. اش هذا المنطق؟ شنو المنطق ديال الرياضه هذا؟ دخلنا عليك بالله الا الرياضه ما رباتش فيا الادب، ما رباتش فيا الصواب، ما رباتش فيا القدره على تحمل الاختلاف. انت ودادي انا رجاوي كنتلاقاو السلام عليكم السلام، نتخاطروا على واحد المناضل اللي ربح فينا كيخلص ونعصروا على بعضياتنا. هادشي اللي عشنا فيه بكل صراحه، هادشي اللي عشنا فيه. علاش التهديدات وبلاتي ونشدك ونجيك والله تندير ليك بلاتي؟ ديما في بدايه البرنامج كنقول لهم الله يخليكم اللي كتطلعوا لكره القدم طونسيون او السكر تتخليه ما قادرش يحترم الناس اللي معاه ولا يقول لهم كلمه لا ما يبعد منها، حيت كره القدم هي هذه في العالم، هي هذه كره القدم سي دي زيموسيون، كيفاش كيبغيوها الناس، هي ديك طلوع الرياضه فوالا. والرياضه عندها مبدا ديال العرق ديال الجهد، يعني اللي احسن منك اللي احسن منك الجهد كنبغي منها في نهايه المطاف، كنبغي منها المتعه. اكزاكتومون المتعه، وما يمكنش فرقتي غتغلب دائما والمنتخب ديالي غيغلب دائما. راه اسبانيا، راه البرازيل براسها خسرات واسبانيا خسرات، وما كاين المغرب كان غيغلب اسبانيا وكان غيغلب البرتو. هذا ما فيهاش منطق، خصها تخلق لي المتعه. اما انا كنقرا واحد ولا كنقرا تصريح وكنبدا يا الفاعليه التركيه المريقيه الرشيوي شحال عطاو وشحال داروا، فين خلات لي المجال للمتعه؟ لا كنحرق راسي، اسلوبي بطبعي بشخصيتي، نبدا نسب نبدا نعاير، وهذا الشيء الله يحفظ شي نهار غادي يتطور الامور اخرى. حنا كنشوفوا الشغب وحنا قريبا غتطور الامور قريبا والله حد الباس. دونك الناس خصهم يديروا العقلاء، لان بعض المرات واخا كيكون عندك الحق خاص الزجر قبل العقل، حيت للاسف خاص الزجر قبل العقل. العقل يجي من بعد الزجر، لان الزجر باش نوقفوا تحبس ليموراجي. بعض المرات ملي كتكون عندك شي عضو في الجسم ديالك ضاره كتقدر تقطعو وعا باش داوي كتحبس، ولا ما تزيدش على الاقل، ما تزيدش على العافيه. دونك دابا ماشي وقت نقولوا لا حقا دير هذه الفرقه الفلانيه كان عليها دير، ولا الفرقه الفلانيه ما كانش. دابا كاين واحد الحاجه اللي جامعه هادشي كامل سميتها الرياضه. الرياضه خصني ندخل التيران ولا جالس في القهوه كنتفرج وانا مستمتع، ما عنديش الوقت فين نسبك انت امين، حيت انا كنستمتع بداك الكوير اللي كنشوف فيه. اما الا خلق لي غير الاعصاب والستريس الله ينعل الرياضه. سردوان لا ما كلمه جات في السياق، سردوان شوف جات في السياق هذه قلب سردوان انا والله بحال انا غنمشي للعرسانه ونبقى نتعصب. هذه بدون لغه خشب، بدون لغه خشب. سردوان انا قطعتك يعني انا والله العظيم ما كنلوم هذا الجمهور هذا، اكثر ما كنلوم بعض المسيرين وبعض الرؤساء، لان باش يغطوا على الفشل ديالهم كيخلقوا بعض الاشياء اللي كيبانوا فيها كتكون هذيك الشعبويه وكيخلي الجمهور المسكين اللي ما عارفش الاغلبيه اللي ما عارفينش. تماما المفروض وصلنا ل 2020 ما كنفهمش في الرياضه، ولكن نقدر نذكر في العموميات انه الفرقه تكون
تقاريرها الماليه الواضحه، بان التدبير يكون شفاف، بانه الصفقات كدار بالمعقول، بانه اللي وعد بشي اكاديميه كيديرها، وبانه اللي وعد بشي مدرسه كيديرها، وبانه اللي سرح شي لعاب وقع فيه مشكل كيشرح علاش، وبانه اللي جاب شي لعاب كيقول لنا علاش، ولا خلى واحد في البونطوش وخسر عليه الملاير يقول لنا علاش. للاسف كتشغل عباد الله بالتخربيق والخاويات، يجلسوا في الفيسبوك يسبوا في بعضياتهم. والمعقول ديال التدبير، كنهضر على التدبير حيت فرقه راه فلوس. خلينا من التاريخ والجغرافيا وداك الشيء كامل ترقب القرون. باغا الناس تمشي فهادشي وناسين بان راه كاين الفلوس كتخسر تما وكاين الاموال كتخسر. الله يرضي عليك. دونك انا ملي كيجيني مسير خصني نشوف، خصو يجيني بان بروجي يقول لي بلاتي الفرقه راه عندي في 2019 هكا، راه في 2020 ناوي نوصل هكا، و2030 نوصل هكا. دابا انا كنشوف ابسط حاجه، انا والله ما امي في الرياضه، ولكن كنشوف حتى فرقه شحال من لعاب ولد الفرقه اللي كبراتو الفرقه ورباتو الفرقه قليل، كلشي كيتقدم من السوق. داكشي الشناقه فين كنسمع الميركاتو الصيفي، الميركاتو ديال الشتوي وكذا، الشناقه هذا عطى 300، هذا عطى 400، هذا عطى 500، جيب هذا دي هذاك جر هذاك، واحد 20 لاعب كيدوروا على الفراقي. ولكن واش مثلا فراقي كيديروا انشطه اجتماعيه؟ نعم. انا كنشوف الازمات والمآسي كتوقع في المغرب. عمرت شي فرقه قالت بلاتي حنا غنديو اللعابه كامل ديالنا غنساليو الماتش ديال الحد في البطوله، نهار الاثنين غادي نهبطوا لذاك التيران مثلا اللي دا الواد. كاين شي فرقه زعما دير جيست انساني بهذا المستوى؟ دار العجزه، دار هذا مثلا. علاش ما كيفكروش في هذا الشيء؟ حيت هذا ضرب هذا بلاتي، هذا جوار، هذا لاعب كذا، هذا نسبوا الاخر، هذا منطق ماشي رياضي. ممكن يكون تشنج في الرياضه وممكن يكون تعصب في الرياضه، ولكن كاين حدود اللي كتجمعنا كامله، هي الاخلاق، هي الروح الرياضيه، هي انني كندافع على الالوان الفرقه ديالي، ولكن ما كنمسش بحال العلاقات الدبلوماسيه كتكون مع الدول. كيوصل التشنج فين وصل؟ المغرب والجزائر بقى لهم ما يديكلونجيو العجب، ولكن كتبقى الدبلوماسيه اللي كتخدم. اذا انا كفرقه علاقتي بفرقه اخرى خصها تبقى في حدود دبلوماسيه. اللومك اوكي نتلاقي الاطارات فاش كيجتمعوا، فاش كيتناقشوا، فاش كيتذاكروا بيناتهم داك الساعه، ولكن ما نشحنش الجمهور، لان الجمهور فيه قاصر، الجمهور فيه اللي مسطي، الجمهور فيه اللي ما مربيش، الجمهور فيه اللي بعقله، الجمهور ماشي وحده متجانسه، شرائح متعدده تماما. اذا خصني نراعي بانه اذا كنت انا في الدار رضوان كمعلومه كنشكر السي عبدو اللي ذكرني بها، الالتراس كتجي في بلاصه الفريق ديالو كتمشي دير انشطه اجتماعيه ولو ما تيعلنوش عليها، راهم تيديروها ولو هما ما كيمشيوش تحت لواء منظم، يعني شي حاجه اللي هي الالتراس هو دعاء النادي هما كيديروها. انا تكلمت على الفرقه كمنظومه، المكتب المسير وكذا يتلاقى يقول لك شوف اودي راه داك التيران اللي وقع راه حاله انسانيه، والناس كانوا كيلعبوا الكره ياك ما كانوش كيلعبوا الكورف، يعني في المجال ديالنا يعني كان ممكن يخسر 50,000 درهم يدي الكار ديال الفرقه ويهبط حتى تما ويجي يدي تونيات للناس ويدير حفل عزاء ويعطيهم واحد الشاك ديال 10,000 درهم ويدير واحد التصاور ويدير جاست زوين، ويمكن يبان لهم شي لعاب زوين والله اعلم شنو، ولا يعيطوا لهم اجيو تفرجوا عندنا ودقيقه صمت وترحما على الشهداء. اللعابه القدام وجروا عليهم الملاعب ديالهم. ايوا شفتي علاش؟ وهانت والجمهور ما عندوش الوقت فين يلاحظ هذا الشيء. الجمهور دايها في شكون قال الوزه، شكون قال البطه، شكون قال القرد، شكون قال حديقه الحيوان، ولات عندنا دابا حنا مابقاش عندنا بطوله. والجمهور الله يكون في عوانه، الجمهور خصو يتاثر من طرف الفرقه. الفرقه خصها تساهم في التاطير ديال الجمهور ديالها، تقول لها ماشي اي شعار ترفعيه، الفرقه تهضر مع الجمهور، ما نقولش تربيه ماشي بمفهوم القدحي، ولكن تعطي النموذج. علاش اسبانيا عندهم داكشي؟ واش زعما تشنج وتعصب للبارسا والريال وداك الشيء اكثر من حنا؟ اكثر بكثير ولكن شي تيران بحال داخلين الكلينيك يولوا كاين مجتمع كلشي شد بلاصتو. في انجلترا السي رضوان والسي رياض هذاك اللاعب رحيم ستيرلينغ اللي هو دابا راه كان سبوا واحد من الجمهور في واحد التيران وسبوا بالعوت اللي هي عنصريه، بقاو كيقلبوا تجبدوا هذاك بالكاميرا وتم منعه مدى الحياه من انه يجي للملعب. ما تجيش للملعب، انت ما عندنا ما نديرو بك في الملعب، انت انسان عندك عدوانيه في التفكير، ما يمكنش تجي للملعب.
في ويست هام، واللي اشاره ويست هام اقدم انديه في انجلترا، لان لندن فيها اكثر من 9 الفرق او 10 بزاف كيعرفوا ماشي بريستول. هذا ويست هام من اعرق انديه، هو نادي ديال التكوين، وهذا من اعرق انديه. ويست هام بقوه ديك العراقه اللي عندهم، العلاقه الجمهور، شدوا واحد البلاصه، واحد المشجعين بقاو كيجيو 70 سنه وما كيتفرجوا في الفريق، فكتبين الامال ديالهم انهم يدفنوا حتى الفرقه ديالهم، فخصوا لهم مكان ودفنوهم تما. ولو احنا ما عندناش هذه الرياضه، احنا ما عندناش لان احنا معروف كيفاش كندفنوا كل الثقافه ديالهم. انا كندوك فقط على الناس كيفاش كتفرج، مش نقولش نديروا هذا الشيء، تنقول غير الناس كيفاش تقدر تفكر. لا ممكن نديروا ما هو ابسط من هذا الشيء. انا كنقول شنو فيها الى فرقه معينه مثلا شافت بانه واحد الصفحه ديال المشجعين كتروج واحد النوع ديال الخطاب، شنو فيها الى المكتب المسير ديال ديك الفرقه كيدير بلاغ كيقول لهم كنطلبوا من الجمهور ديال الفرقه، لاننا حنا فرقه كبيره والقدوه ديال الفرق المغربيه، ما خصش هذا النوع ديال الخطابات يكون بين الجمهور ديالنا. شنو فيها؟ نعم شنو فيها الا شفنا واحد الموجه ديال القصيرين مثلا كتسب في الفيسبوك، يخرج شي حد يقول اودي لا، ماشي الاخلاق ديال الجمهور ديالنا. الجمهور ديالنا مربي، والجمهور ديالنا مؤدب، والجمهور ديالنا كيدافع على الفرقه وما كيهددش وما كيرهبش. دابا ما بقيتيش تقدر تكتب على شي فراقي سينو كيسينياليوك واش شي فين ولينا. نعم ما يمكنش، زعما ما من حقكش انك انت تبغي شي فرقه. انا غدا بغيت نبغي ما نعرف شي فرقه ديال الاتحاد شي بلاصه، ما نحقيش ما نحقيش نعبر عليها. لا من حقي. الرياضه هي انه نبغي داك الشيء اللي بغيت. فرقه تكون تلعب ماشي في الهوات، تكون كتلعب في الدروبه في رمضان، من حقي وندافع عليها ونقول هذه هي الفرقه اللي تستحق تكون كبيره. نكون حماق انا نسطي في الكره، من حقي. كيف ما انت من حقك تامن بفرقه اخرى والاخرين من حقه يدافع راه ما يمكنش انا في بلاد وغادي نجي ندافع على فرقتك انت. ولكن انت ملي تناقش باش نرجعوا للنقطه الاولى ديال هذه الفرقه طلعها فلان ولا طلعها فرتلان، ذاكر بالمنطق، قول هذا الشيء دابا ها شنو عمليا وعلميا ثبت في حق هذه الفرقه. كتشري لي زاربيتر ولا كتشري الجمهور ولا كتشري ما نعرف اشنو، وتكلم في الصميم ديال الموضوع. اما تجي تطلق الكلام غير هكاك حيت شحنوك به، يمكنش. انا من هذا دابا الزمامه راه كنحماق عليها تربح. علاش؟ حيت كنحس بها فرقه ديال المنطقه الحقره، منطقه المغرب الثالث ان صح التعبير، على وزن العالم الثالث. زعما ديك الفرقه واخا فلتة. وهذا الشيء انا احمل المسؤوليه الكامله والمباشره لينا حنا ولراسي انا الاول كاعلاميين، لان خاص وجهه نظر اخرى باش حيت الجمهور متلقي، ولا تلقى اشياء اللي هي مزيانه راه غادي يقدر يتعامل بها. خاص ترجع عندنا هذه الثقافه. وانا كنقول شتي الفرق الكبيره ودي علاش كيقول لك الانسان الكبير راه كيكون قدوه. فرقه كبيره انا بنت لي فرقه صغيره طالعه ندير معها شراكه، نعاونها، نقول لها فوالا باش تبقاي في بريمير ديفيزيون كيفاش تبقاي في البطوله بروها كيفاش ديري، اش نديروا معسكرات كلنا، حيت في نهايه كلشي كيتشكى كيقول لك ما كاينش لعابه البطوله في ليكيب ناسيونال. ايوا اجي نتوحدوا، ما تكونش الانانيه. لا انا بوحدي وانا غيضربوني، لا انا راه داروا لي في كذا، انا داروا لي في كذا. ما علاش الضريرات في الاخر تربح بطوله وكدير شويه ديال الفلوس وكتشوف حالكم. ولكن كان فهم الرياضه، كان مشهد رياضي كيرجع موسخ، وعوض من الانسان كيشد الجير وكيضرب الحيط ديال المشهد الرياضي باش كينظفوا، كتلقى الناس مازال كيطلعوها بشي حويجات اخرين. مالوريزمون الله يهدينا ويدينا للاسف. ولكن يكون الخير ان شاء الله، يكون الخير. بدون لغه خشب، الناس بزاف باغينك تستضيف فوزي القجع وتهضر معاه بدون لغه خشب. وسعيد النصيري من هذا المنبر، سعيد النصيري هذه اكثر من عامين وانا كنطلب منه يحضر معايا في الحلقه. صعيب يهضر معاك بدون لغه خشب. بدون لغه خشب يا ودي غيحضر ويهضر ديك الساعه حتى بلغه المنغنيز ماشي مشكل. فوزي القجاع هذا العام اتصلت به اكثر من مره، وكيوعدني بانه ان شاء الله غادي يحضر. كيف ما هضرت مع زياد العام اللي داز فاش يلاه رجع رئيس ديال الرجاء، وكان واعدني وكنا اتفقنا على موعد وتلغى في اخر لحظه لانه كان جا شي سفر ومازال ما كتبش. كيف ما اي واحد يتمنى اللي تا هو خارق الجدل طالبوا تا هو باش يحضر معنا في البرامج. فبالتالي اي بلاصه اللي او اي فرقه فيها مسير ولا مدبر اللي كنشوفوا قادر يخلق حلقه جيده راه كندير يد الله. ماشي كلشي كيتجاوب، ولكن حنا كنديروا اللي علينا والصلاه على النبي.
وتحنا كنشكرك كثير انك ساهمتي معنا في هذه الحلقه. مرحبا سي امين، نشوفك على خير. هذه مده ما شفنا السي رضوان رمضاني. شكرا نشوفوا ان شاء الله، حنا راه جيران على كل حال، نشوفوا ان شاء الله عما قريب. شكرا السي رياض وشكرا السي امين. شكرا السي رضوان وشكرا للمتابعين ديالكم، واسمحوا لي على الاميه الرياضيه هادشي اللي تحياتي تحياتي لا حاشا بالعكس. شكرا حبيبي، الله يحفظكم. شكرا توجت. شكرا امسيه سعيده استاذ رضوان. بصفه عامه حنا جبنا انسان محايد، وغنعطي ان شاء الله، لان هذا موضوع يقدر يبقى مفتوح ديما بطبيعه الحال، ويقدر نديروا عليه طابل روند. انا كنشوف بزاف التعليقات ما قال لي السي حافظ ماشي نلغيهم، بزاف التعليقات ما تلومش انهم ما فهموش شنو القصد من الموضوع. انا ما تنقصد لا رجاء لا وداد لا ما تنقصدش. انا تندوي على الراي وكنقول واقيلا حنا اول وحدين كنساهموا فيه، ولا سمعتوا مزيان كندوي على راسي انا الاول. كخلاصه السي رياض، سمعتي السي رضوان من جانب بعيد، ولكن هو عنده عين على المجتمع كيفاش تكون وجهه النظر ديالو. وعطينا واحد الخلاصه بسيطه قبل ما نستقل نعيط للسي نور الدين هشامي اللي هو عنده وجهه نظر في هذه القضيه هذه، غنسمعوه بها بطبيعه الحال. تفضل. هذا السي رضوان رمضاني تطرق لعده جوانب، كنظن انا متفق معه 100%، لان اليوم لان كنمارسوا الرياضه اخلاق، الرياضه تربيه، خاصنا ديك الروح الرياضيه. ماشي عيب نشجع الفريق ديالي، ولكن وماشي عيب نتناقش مع الخصوم، ولكن في اطار ديال الاحترام، في اطار ديال الروح الرياضيه. يعني ما نضرش الاخر ونكونوا، لان كما كان الحال فالمباراه في كره القدم فيها 90 دقيقه، فيها 3 ديال النقاط، فيها نقطه واحده، فيها 0 نقطه. وبالتالي حنا اليوم خاص يكون هذاك التاطير هو اللي ما عندناش عامين، التاطير ديال، لان الجمعيات الرياضيه ولا لي زيلتخا بشراكه مع الانديه يقدروا يخلقوا لنا واحد الجمهور اللي ناضج. والحمد لله كاين بدا عندنا الوعي ديال الجماهير، كاين جماهير اللي عندنا. الرجال كانوا 6000 واحد تونس ولا حدث، بيان سور ولا حدث كيكونوا استثناءات. ولكن شوف اللي خرج على الرياضه المغربيه بشكل كبير هما دوك لي ريزو سوسيو، لان ما كتعرفش راسك مع من كتكلم، ما كتعرفش راسك مع من كتحدث. كيجي واحد او كتقدر تعرف راسك مع من كتكلم، انما هو باش يغدي النقاش اللي يغدي التعصب تيخصو يمشي مع الطرح ديال العاطفه الجمهور. بطبيعه الحال اليوم خاصنا تكون يكون واحد البلاطو، تكون واحد الطابل غوند باش نجمعوا فيها كاملين. ماشي عيب الوداد والمكتب ديالها يجتمعوا مع المناصرين ديالهم، ماشي عيب الرجاء ايضا يجتمعوا مع المناصرين ديالهم، ماشي عيب الزمامره. يعني الانديه المغربيه ولات في حاجه باش يكون هذاك التنسيق بينهم وبين الجماهير ديالهم. نرجع بالنسبه للاعلام الرياضي، كنظن بان الا ما كانش التواصل بشكل جيد من عند رؤساء الانديه ولا عند المسؤولين ديال التواصل في الانديه اللي هما قلال ومحسوبين على رؤوس الاصابع، كنظن ديما غنبقاو هذاك الاشكال ديال رجاء وداد ديما كتغلب على الاخبار ديال الانديه الاخرى. وان كان بعض المرات كنعطيو الانديه الاخرى الحق ديالهم الا كانوا نتائج ايجابيه. بطبيعه الحال انا باش نرجع، انا قبيله ما دويتش على الجميع وما قلتش انا دوينا على الرؤساء. انا عارف بلي الناطق الرسمي للرجاء وقت يكون حدث السي وهبي تيدوز معايا، وكذلك في وتظن باش نذكروا السي امين نواره فيما تنتصلوا به تيدوز، ولا هو السي نور الدين هشامي. ما كاينش اشكاليه في هذه النقطه. حنا دوينا انا ذاك على الاجتهاد فقط في هذه المساله. كونوا معنا كتاب طبيعه الحال بلي بارطاج. كنعرفوا كاين في هذه اللحظات المباريات ديال كره القدم اللي كتجرى في هذه اللحظات، ريال مدريد الى غيره نعطيكم النتائج ديالها اولا باول. نحاول نقرا بعض الاراء اللي هي نقدروا ناخذوا منها. السي امين كتحوم على مشكل، لا ما تنحومش اخويا، انا احترام الرياض ما نقولش على كيدوي. سي غازي كذلك بعض الصحفيين المحللين يساهمون في تاجيل الجماهير حسن مرزاق. ما قال ما كاينش العكس، ما كاين ناس كتأجل. متفق معاه. لا اللي تيتعمد ولا اللي لا، راه كاين اللي هو ما متعمدش. امين تحداك تجيب السي مطوي الاكس، جبتو هنايا 2 فوا. علاش اخويا تحداني؟ صديق ديالي ويلا تكلمنا انا وياه بلا ميساج وبلا ما تحداني وما غنجيبوش حيت تحديتيني. خصني نجيبو من يكون الحدث باش نشرفوا في النقاش، ماشي نجيبو حيت انت تحديتيني يا اخي هشام. داو قريبا. شنيا كاين مشكل في كونيكسيون. اللي سمحتي السي خالد تشوف هذه المساله، الله يجازيك بخير. دائما مع الاراء. الفيسبوك بعض المسيرين داروا الفتنه بالاسباب. الجمهور متفق معك 100%. وي. ودائما الحكم جيد غير موجود في الخرطوم بحال اللي ناقش، لا غيكون ان شاء الله في الخرطوم. الامر سهل حيدوا الفاز زوجيه المهام وكل شيء يمشي مزيان وما يكون عنف في الاول. دابا فريق الوداد وصل نهائي العصبه مرتين في 3 سنوات، وصل 3 المرات في اخر 5 مشاركات، فاز ببطوله 3 المرات في اخر 4 سنوات، وفي اسوء احواله يحتل المركز الثاني والذي يعتبر تمني
وحلم مع الفرق. هذا التذكير في زمن الزمن وتوالي الأحداث. جماهير الوداد يؤمن بالعمل والألقاب وليس الكلام والأمثال الشعبية. الوداد سيلاقي ماميلودي صندوز المرة العاشرة في آخر سنتين ونصف. فتذكرت أن هناك فريق آخر ده مشى معنا السي سعيد. انا قريت الاراء ديالك في هذه النقطه. كاين واحد النقطه قضيه الوداد، هو ذاك المدرب ديال ماميلودي صندوز يقدر يحماق، لانه الا حسبت الكذاب مدرب ديال ماميلودي سان داونز واجه عموته، وي واجه البنزرتي، واجه عبد العزيز السكيتيوي، واجه من بعد بنزرتي كان بنزرتي، واجه دو سانتوس عفوا لوران زوران مانولوفيتش، وسيواجه مدرب الحالي سيباستيان دو صابر. هو باقي بلاصتو عمر الخطه ديال الوداد تحفظ ليه هو باقي في بلاصتو. والحديث كيجرنا الحديث في هذه المساله هذه. الوداد في هذه المقابلات يقولوا بانه دو زهر باغي يلعب بالخطه اللي كيبغي ليها 4-4-2 بيدخل كباكبو وكازادي. هل الخطه تتماشى وامكانيه الوداد كيلعب دائما على جناحين في الاطراف وعنده ديما الكرتيري كيجي ورا المهاجمين او الحسوني؟ تفضل. كنظن عنده من الامكانيات فريق الوداد باش يعني يقدر يدير الحسوني واوك هذا في جناب، يقدر يدير الحسوني اوك، يعني عنده وجبران ونقاش. لان الكرتي بان بان مؤخرا ماشي في المستوى ديالو العالي، والله اعلم لان الكرتي يلاه جاي من لابليسيغ، ولكن كيحاول باش يكون في المستوى الكبير. كنظن بان دو صابر عارف فريق الوداد بشكل كبير، عارف حتى التركيبه البشريه اللي كيتوفر عليها، وهذه المباراه ما عندوش فيها ضغط عامين. صحيح خاصو يكسب 3 ديال النقاط ويحتل الرتبه الاولى باش يتفادى يلعب المباراه ديال الاياب خارج الملعب ديالو، ولكن كنظن ما غيلعب بدون ضغوطات. الضغوطات غتكون بشكل كبير على ماميلودي صن داونز لان غيبغي ينتصر على فريق الوداد. كنظن دو صابر فهو واعي بهذه الامكانيه، خصو يزكي النتيجه الايجابيه اللي حقق امام اتحاد العاصمه الجزائري، وبالتالي فالجماهير الوداديه كلها كتنتظر من دو صابر يقدموا واللاعبين يقدموا. دابا غير الخبر واش انت في راسك هاد مساله كباكبو وكازادي ولا لا؟ وي فرات. حنا تنعرفوا دو صابر تيلعب 4-4-2 وي فرات، تيلعب مهاجمين. دو زاتاكون. هل الجيل الحالي الوداد لديه الامكانيه باش يلعب المهاجمين ولا ما عندوش؟ لان باقي من دون تنونجا دخل التدريب ديال الوداد لا مازال المهاجم الاوغندي. شوف امين، قلت لك هذه المباراه الوداد ما عندهمش ضغوطات كبيره، وبالتالي فكاين عندهم ترسانه بشريه باش يلعب لو سيستيم ديال 4-4-2. ايضا هي فرصه باش يجرب فيها هاد اللاعبين هادو. كازادي كنظن بان قدم اوراق الاعتماد ديالو فريق الوداد، سجل اهداف. فريق الوداد كنشوفوه في هذيك الدوزيام بالون ما كيستغلهاش بشكل كبير. هذه فرصه باش نشوفوا اللاعب الثاني المهاجم الثاني يكون حاضر في المباراه ديال باكبو. جابوه ماشي باش يجيبوه يتصور، يكون حاضر في هذه المباراه. هذه المباراه اللي كما قلت غادي تخلي اللاعب يلعب بواحد الارتياح كبير لان التاهل مضمون، وبالتالي كنظن بان دو صابر كيف غيكون كيف التعامل ديالو مع هذه المباراه هذه. غيضرب عصفورين بحجر واحد، غادي يحفز اللاعبين، غادي يشوف باكبو غيشوفوا في هذه المباراه هذه، وبالتالي الا كانت حتى النتيجه ايجابيه فهي غتحسب ليه لان بدل المنظومه ديال الفريق، لان فريق الوداد نقدروا نقولوا ولا لو سيستيم جو ديالو ولا معروف سيرتو مع ماميلودي صن داونز. يعني هذه فرصه باش يتبدل لو سيستيم، وكما قلت نشوف هذا اللاعب نشوفوا اشنو غادي يقدم الاضافه في فريق الوداد، ونقدروا نشوفوا حتى الحسوني في بوست اخر نشوفوا الاضافه اللي غادي يقدم. الرجاء مبدا المدوره مؤهل، عنده مباراه خصو يدوز في كاس العرب، وعنده شهر فيفري حاسم لجميع المسابقات فيفري ومارس. نعرفوا عنده اصابات، عنده لاعبين كتعاودوا بالاصابات، واحد مشالو دابا اللي هو في اللائحه اللي هو رضا والسي بوطيب. الحفيظي الله غيرجع ويلا خصو يعاود يدير الاعداد البدني ديالو. السي الحفيظي 3 اسابيع ديال التوقف يلا بدا كيرجع بتدريب خفيفه. الحداد يلا بدا كيرجع بشويه بن الحليب للاسف عم نوقع واش تمتفق بان السلامي خصو يلعب دوزيام كيف ماتش هو مؤهل فيه. نقول لك واحد القضيه، انا زي كيف اللي مقيده في الشامبيونز باش بيان سور انا واحد القضيه السلامي كنرفع عليه القبعه، لان جا الفريق الرجاء بدل لو سيستيم باكمله، ولينا كنشوفوا ابناء ديال فريق الرجاء، كنشوفوا لاعبين ما غنقولوش الشباب ولكن لاعبين اللي بداو كيكتسبوا تجربه مع فريق الرجاء بتوالي ديال المباريات، وبالتالي فكنظن انا لا الغياب ديال بوطيب ما غاديش يكون عنده تاثير، لان كنعرفوا كاين دويك، والدويك لعب مباريات كبيره مع فريق الرجاء. ايضا الياس الحداد ما كنظن
كنظن ما غيكونش عنده تاثير بالغياب ديالو. صحيح الغياب ديال الحفيظي عنده تاثير كبير، ولكن كاينين لاعبين اللي شوف خاص البطوله الوطنيه والانديه الوطنيه خاص يكون عندها لو كوراج، يكون عندهم الشجاعه ديال اقحام اللاعبين. وكنظن بان السلامي كانت عنده هذه الشجاعه هذه، وان كان تلقى بزاف ديال الانتقادات، ولكن في الاخر كيبان بان السلامي كيعرف اشنو كيدير فريق الرجاء. عطى واحد الثقه للاعبين. هذه الثقه ما غترجع الا بالنفع على فريق الرجاء الرياضي. كما قلنا فالرجاء في هذه المباراه هذه انتصر ولا انهزم فما تغيرش الاشياء، لان ضمن التاهل ديالو واخا انتصر ما غاديش يحتل الرتبه الاولى، وبالتالي كنظن بان نظام المداوره هو احسن حاجه يقدر يدير السلامي في هذه المباراه هذه. سي مجيد الخالدي وكريات، السلام وشكرا. قول لي شكرا انت. تحياتي السي رياض. لا يخطيك شكرا وسعيد بالتواجد معك. سعداء حنا نستقبلوك. لا يخطيك راك اون فورم عجبتينا. الله طيحت كيلوات. ايوا الحمد لله مزيان على صحتك. الله يبارك فيك الله يبارك فيك. كنعتذر الجمهور، غدا ان شاء الله يكون عندنا فرصه اكبر فين ناخذ مكالمات ديالكم لا بين غدا ولا يوم الجمعه. تحيه كبيره للسي رضوان رمضاني كان معنا في المباشر، وشكر خاص للسي خالد فرحاني كان معنا ورا الكاميرا. وتحياتي كبيره لكم انتم، وان شاء الله تعاونونا بلي بارطاج ارائكم وانتقاداتكم. الى اللقاء.